السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. احنا النهاردة فين؟ احنا النهاردة في شاطئ سيدي بشر المميز، بالظبط قدام كافيتيريا العزيزية اهي. بصوا بقى المكان ده حلو جدا لانه مفتوح من اول ميامي هناك لغاية بصوا فين، يعني لافف البحر كله تقريبا. المكان ده حلو جدا، المية هنا كويسة برضو وهي عالية شوية بس كويسة، تعتبر كويسة. المكان هنا كبير جدا وفي زي برجولة عالية اللي انا واقفة عليها دي، ممكن تقعدوا عليها وهتشوفي برضو شكل البحر والشاطئ، بس انا مش عارفة اصورها عشان في ناس قاعدين كتير. بصوا المكان ده اهو، بصوا البحر حلو قوي ازاي. بصوا يا جماعه بقى، انا عايزه اقول لكم حاجه في الفيديو ده مهمه جدا، ان شواطئ اسكندريه كلها بقى دلوقتي قاعد عليها اهي. شايفين الشمسيه دي؟ في شخص للانقاذ بيبقى قاعد، يعني ما تخافيش، امان جدا. طبعا عينيكي على اولادك وهم كمان عينيهم على الاطفال. اي حاجه بينزلوا وبيلحقوا لو في اي حد بعد الشر يعني هيحصل اي حاجه. فشواطئ اسكندريه كلها عليها فرق انقاذ، ما تقلقوش منها خالص حتى لو البحر عالي شويه. بصوا المنظر هنا حلو جدا. والمكان هنا واسع وكبير. وبرضه هصور لكم الشواطئ المقفوله واللي هي اعدادها قليله، وكمان البحر فيها بيبقى اهدى من كده. طبعا اي محافظه ساحليه بيبقى فيه بحور عاليه وبحور اهدى شويه. وكمان على فكره في تباعد ما بين الشماسي، يعني انتوا ممكن تكونوا شايفين الشماسي قريبه من بعض بس هي مش قريبه من بعض، هي بس عشان حجم الشمسيه، لكن الافراد اللي قاعدين في تباعد ما بينهم يا جماعه والله. يا رب يكون فيديو النهارده خفيف عليكم وعجبكم، واشوفكم قريب في اسكندريه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد ونلف اسكندريه كلها سوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.